عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا، فكن فيها مجدا واستبق لجناني. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. حديثي معكم في هذا اليوم عن قول الله سبحانه وتعالى: جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض. هذه الآية الشريفة العظيمة الكريمة وكل القرآن كذلك بين الله فيها عظم هذا البيت العظيم. جعل الله أي خلق الله صير. طبعا هو خلق الكعبة يوم خلق السماوات والأرض، وهو أول بيت وضع للناس. فالله سبحانه وتعالى خلق الكعبة البيت الحرام، هذا وصف ثاني تأكيدي لبيان هذا البيت وعظمه، والغاية والحكمة من ذلك قيام للناس جميعا، ليس لواحد ولا لفئة، لجميع البشر، قياما للناس لدينهم ودنياهم. فما دام هذا البيت قائم يكون الكون هذا قائم، كما في الأثر: لا يزال هذا العالم قائم ما دام هذا البيت قائم. إذا أراد الله يدمر الكون هذا يرسل في آخر الزمان ذو السواقتين من الحبشة يهدم الكعبة حجر حجر، إذا هدمها تقوم الساعة. فالله سبحانه وتعالى بين في هذه الآية العظيمة: جعل الله الكعبة البيت الحرام. البيت في الأصل هو السكن، والإنسان إذا دخل بيته يحصن نفسه وماله وتسكن ويرتاح ويطمئن في هذا البيت. فهذا الإنسان إذا قصد البيت الحرام في حج، في عمرة، في صلاة، في عبادة، لأي طاعة من الطاعات في هذا البيت، فإن الله سبحانه وتعالى يكفر عنه سيئاته ويهديه ويحصل له طمأنينة وانشراح الصدر. ومن هنا أيها الكرام جعل أيضا هناك أسباب أخرى. الشهر الحرام هي ذو القعدة وذو الحجة ومحرم، 3 أشهر، بحيث يذهب الحاج في أمن ويرجع في أمان. والهدي والقلائد، الهدي هذا عام والقلائد خاص، تخصيص بعد تعميم. فالهدي هو لإطعام الحجاج وكل ساكنين الحرم أو من الآفاقين اللي يأتون من خارج مكة ويبقون في الحرم يصبحون من فقراء، فالله سبحانه وتعالى جعل لهم الهدي هذا يأكلون، وإلا حصلت مجاعة. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يجعلنا ممن يؤم هذا البيت الحرام، ونسأل الله أن يجعله قيام لديننا ودنيانا. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. أفضل الأيام في الدنيا، فكن فيها مجدا واستبق لجناني. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان.